سلام شباب، في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون فيها كاع لي تيوريم تقريبا ديال الكور في البارتي ديال السيري فونكسيون. هنايا سوا لا série de termes général un de x égale à sinus nx على m3 n bien sûr supérieur à 1. قال لك montrer que la série converge uniformément quel que soit x appartient à R. La deuxième question قال لك montrer que f de x la somme ديالها de la série هذه la limite ديالها et continue sur R. هنايا نخدموا le théorème de continuité. Ensuite قال لك حسب la limite lorsque x tend vers 0 ديال f de x. هنايا قال لك حسب prouver que هاد l'intégrale من 0 ل pi ديال f de x dx كتكتب على هاد الشكل هكا. هنايا l'intégrale مع f de x خصنا نبيرميتيو l'intégrale مع لا somme نشوفوا لي كونديسيون اللي كيخليونا نديرو هاد لوبيراسيون هادي. لا كاتريام كيسيون غادي نديريفيو نبغيو نديريفيو هادي نشوفوا لي كونديسيون اللي كيخليونا نديريفيو. نبداو بلا بروميير كيسيون. قال لك montrer que la série converge uniformément quel que soit x appartient à R. هنايا باش نبين لا كونفرجونس يونيفورم تجينا سهله نبينو لا كونفرجونس نورمال. On sait que la convergence normale implique la convergence uniforme. عندنا في الكود la convergence normale implique la convergence uniforme. Implique la convergence simple. يعني باش نبينوها uniformément نبينوها نورمالمون. وباش نبينوها كتكونفيرجي نورمالمون شنو كنديرو؟ كنشدو هاد لو تيرم جينيرال ان دو اكس كنماجوريوه بواحد ان تيل كو كنماجوريوه بواحد لو تيرم جينيرال ديال واحد لا سويت تيل كو واحد تيل كو ان كونفيرج. من كنماجوريو اي ان دو اكس باغ ان تيل كو هاد ان كونفيرج الوغ لا سيري un de x converge normalement. Ou par conséquent, elle converge uniformément. وهذه هي التكنيك اللي غادي نخدمو هنايا في هاد لا بروميير كيسيون. عندنا sinus nx على m3 inférieur sinus غادي نماجوريوه ب 1. هادي راه غتبان لكم راه سهله. وعندنا la série 1 sur 3 converge. علاش؟ حيت هادي série de Riemann. هادي علاش كتكونفيرجي؟ لأن عندنا في الكور la série ديال n alpha converge si seulement si alpha supérieur strict à 1. Ceci implique que un de x converge normalement sur R et par conséquent il converge uniformément. هنايا في la première question la clé ديال الريبونس هي بينا بأنها كتكونفيرجي نورمالمون. راه ساهله في جوج سطور كتبينها. La deuxième question, on va montrer que la somme est continue sur R. باش نبين بان هاد لا ليميت هادي راه كتكون continue sur R. عندنا d'après le théorème de Cour خصنا يكون عندنا دو كونديسيون. عندنا x un de x est continue sur R ou la série converge uniformément. من كيكونوا عندنا دو كونديسيون لا كونتينيتي بلس لا كونفرجونس يونيفورم الوغ هاد لا سوم كتكون كونتينيو. اي كونتينيو. و باغ كونسيكون هادي قال لك حسب الليميت لوrsque x tend vers 0 ديال f de x. عندنا f de x est continu sur R. En particulier, راه تكون continue في 0. Donc la limite lorsque x tend vers 0 ديال f de x égale à f de 0. علاش؟ لأن f continue على R كاملة راه غادي تكون continue على 0
وهنايا نعوضو غادي تعطينا زيرو، سينوس ان زيرو مع زيرو. هنايا في لا تخوازيام كيستيون قالك مونطري كو l'intégrale من 0 ل بي لا somme ديال sinus nx dx n3 égale à 2 fois la somme n allant de 1 jusqu'à l'infini ديال 1 sur 2n moins 1 à la puissance 4. هنايا في هاد البارتي هادي باش نحسبو ولا لاحظتي هنايا بان هادي ايغال لا somme الانتيغرال ما بقاش عندنا. هنايا اول حاجه خصني نفكر فيها هي خصني نبيرميتي سيغما مع الانتيغرال. هاد الانتيغرال هذا باش نطيرو راه خصني نانتيغري، لان هنايا في الريبونس راه ما كاينش الانتيغرال. هنايا باش نبيرميتي سيغما مع الانتيغرال خصني دو كونديسيون، هادو كيكونوا كونتينيو وكتكون عندي لا كونفيرجونس يونيفورم ديال هاد لا سيري هادي، وهادشي راه بيناه. المهم نكتبو هاد لي دو كونديسيون. عندنا اكس اسوسي sinus nx la n3 est continu sur R, en particulier sur 0π. حيت هنايا كنانتيغري من 0 ل بي، دونك راه كونتينيو من 0 ل بي. وعندنا لا سيري converge uniformément sur R, en particulier sur 0π. هادي راه كتكونفيرجي يونيفورمومون على R، وحنا اللي كيهمنا هو الانترفال 0π لان تما فاش نبيرميتي لا سوم مع سيغما. دونك جو بو بيرميتي هاد السيغما مع الانتيغرال 0π سيغما ايغال نجي هنايا هي لا سوم n allant de 1 0π sinus nx على n3 dx. الانتيغرال ديال sinus nx هنايا عندنا واحد n مضروبه في x غادي نقسم عليه، هي موان cosinus nx على n4 0π. هنايا كوسينوس ان بي خاصني نحيدها. المهم هنايا راه قربنا الريزولتا. هنايا بقات عندي ان وهنايا عندي 2 ان موان 1، انا عندي غير الصوم امبير، حيت هنايا كنصومي كلشي، كنصومي لي بير و لي امبير. هنايا لا لاحظتي راه كنصومي غير لي بارتي امبير ا 2 ان موان 1. انت الا جيتي تعوض مثلا غتجيك غير واحد، كتقسم غير واحد على واحد. لا خديتي جوج تجيك واحد على 3، خديتي جوج تجيك واحد على 5. كوسينوس ان بي شنو كتساوي؟ نشوفو السيركل. الا كان واحد كتجيني موان 1. دونك كوسينوس ان بي كتاخد دو فالور، هي موان 1 و 1. كتاخد دو فالور غادي نعوضها بموان 1 على بويسونس 1. هنايا عندي 1 موان 1 على بويسونس ان. الا كان عندي ان بير هادي تعطيني 1 و 1 موان 1 غادي تاع. دونك هاد لا سوم هادي نفرقها على لا سوم نسومي دوك لي بير بوحدهم و لي امبير بوحدهم، هي سيغما ان allant de 1 l'infini ديال 1 moins 1 2n sur 2n carré. هادي راه تمشي موان 1 على بويسونس دو ان، البويسونس هنايا بير هي تعطينا 1 موان 1، هادي تمشي هادي تعطيني 0، غتبقى لي هادي. مي هنايا البروبليم عندي هنايا هادي هاد لاصوم هادي كديماري من واحد، ولكن هنايا من فرقت انا هادي غادي ديماري الا كان ان كيبدا من واحد غادي ديماري من جوج، وهادي غادي ديماري من 3.
ولكن انا يبقى عندي خصني الواحد. داكشي علاش هنايا دو ان بلس ان غادي ندير لها دوزين موان ان. وانت من الديماري هذيك ان من واحد هذه راه تعطينا واحد. هنايا موان ان لا بويسونس ان بير راه تعطينا هي موان ان موان ان هي جوج. هي جوج. هنا لا دوزيام بارتي الدراري لوبجيكتيف ديالي هو خصني نديريفي هاد اف دو اكس. عندنا اف دو اكس ايكال لا سوم بغيت نديريفي هادي. غادي نشوفو شنو هما لي 3 كونديسيون اللي كيخليونا باش نديريفيو. دابا هنايا بغينا نديريفيو هادي ونقولو بان هاد لا ديريفي هادي راه هي لا ديريفي ديال هادي. لا باردون، هنايا اف دو اكس عندنا هي سينوس ان اكس. سينوس ان اكس هنايا في هاد البارتي هادي غادي نشوفو شنو هما لي كونديسيون. عندنا 3 د الكونديسيون اللي تيخليونا باش نديرو هاد لوبيراسيون هادي باش نبيرميتيو لا سوم. ايوا نقولو هاد المهم باش نديريفيو هادي كنديريفيو داكشي اللي لداخل. سينوس ان اكس راه هي جينا كوسينوس ان اكس على ان كار. هنا باش كنديرو هاد لوبيراسيون هادي ديال السيغما ديال يو ان دو اكس ديريفي، عندنا 3 كونديسيون. اكس اسوسي يو ان دو اكس خاصها تكون ديريفابل، وهادي راه باينه لان هنايا راه باش نديريفي راه خاصها تكون ديريفابل. عاوتاني السيغما ديال يو ان دو اكس خاصها تكون كونفيرج. كونفيرج غير سامبلومون بركه. هنايا عندنا كتكونفيرجي نورمالمون يونيفورمومون، ما عندنا حتى مشكل في هاد لي دو كونديسيون. والكونديسيون اللي مهمه الثالثه هي لا سوم ديال يو بريم ان دو اكس خاصها تكون كونفيرج يونيفورمومون في داك الدومين فاش كنخدمو، ولا سورتو كومباكت. المهم هادي راه دابا نشوفو في لي زيكزارسيس كيفاش كنديرو ليها، كيفاش كنتعاملو مع هاد المشكل هذا. من تيكونوا عندنا هاد لي 3 كونديسيون فيريفي عاد نقدر نديريفي هادي، ندخل هاد لا ديريفي هادي لداخل ديال سيغما. قلت لك خاصها تكون يو ان دو اكس ديريفابل، لا كونفيرجونس سامبل ديال لا سيري كامله، ولا سيري ديريفي خاصها تكون كونفيرج يونيفورمومون. هادشي اللي غنحاولو نبينو هنايا. عندنا اكس اسوسي سينوس ان اكس على ان 3 اي ديريفابل سور ار. عندنا دابخي لا بروميير كيسيون هادي converge uniformément et par conséquent il converge simplement. المهم نكتبها converge uniformément sur R. دابا خصنا نبينو montrons que la série ديال les dérivés converge uniformément sur R. وباش نبينوها كتكونفيرجي يونيفورمومون غادي نبينوها كتكونفيرجي سامبلومون باردون نورمالمون. باش نبينوها كتكونفيرجي نورمالمون سامبل عندنا كوسينوس ان اكس غادي نماجوريها ب 1 غادي هنا انفيريور ا 1 سور ان 2 اي هادي لو تيرم جينيرال ديال لا سويت درايمان كونفيرج. الوغ sigma dial cosinus nx à la n carré converge normalement sur R et par conséquent sigma cosinus nx à la n carré converge
uniformément sur R. On est dans les trois conditions, elle est dérivable fonction, la convergence simple de la série كاملة ou la convergence uniforme de la série dérivée. Alors, il y a la somme n arrondi 1 ديال